يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم عشاء نهاية الأسبوع اللي تقدري ديريه للعائلة تاعك وفي نفس الوقت كذلك تحمري به وجهك بالنسبة للضيوف مهما كانوا. مقادير بسيطة وأشياء موجودة في كل بيت. عندنا لهنا سلطة رويال وكذلك دجاج طايب على البخار. تبعوا معايا باش تستفادوا أكثر. نبداو على بركة الله بالنسبة للمقادير وكيفية الاستعمال. بالنسبة للدجاج ما نستعملو لا ماء لا والو، غادي يطيب فقط في الماء تاع البصل وكذلك يعني في الزيت كما راكم تشوفوا معايا. بالنسبة للفخ تاع الدجاج يكون كامل ماشي دومي كويس. من الأحسن أن تستعملي الفخذ الدجاج لخاطش الصدر يعني ما يجيش بنين كما الفخذ، وكذلك الكمية على حسب أفراد العائلة لأنه هو وجبة رئيسية. عندنا لهنايا دجاج محمر في الكوكوط. المهم بالنسبة للمقادير تاع الزيت والملح على حسب الكمية اللي تستعمليها. عينك هي ميزانك. أول حاجة نشدو الفخذ، تقدري تستعملي الجلدات، تقدري يعني تخليها. أنا نحيت لها الجلد ودرت عليه الزيت نديرو بزيادة شوية لأنه ما غاديش نستعملو الماء، ونديرو الملح كذلك على حسب الكمية اللي درتيها. أول حاجة عندنا الكركم، الفلفل الأسود وسك الجبير والقرفة مطحونة والكبابة مطحونة وكذلك الفلفل عكري ولا يعني الفلفلة حمراء بالنسبة لنا احنا الناس الغرب، النجمة وكذلك العود تاع القرفة. وبالنسبة للمرق قلت لكم ما غاديش نستعملوا الماء. كيما راكم تشوفوا معايا حبيباتي ربيت البصل الا كنتوا يعني تقدروا تاكلوا البصل لانه غادي يطيب غير في هذاك البصل تاعو. انا نقلي على نار متوسطه ومن بعد ما يتقلى ويتحمر لنا البصل تاعنا نقصوا للنار ونخلوه يطيب على مهله غير في البخار تاعو. وهذا هو الشكل تاعو النهائي بعد ما طاب كيما راكم تشوفوا معايا. ويدوب الزبده يعني لهنا يدوب الكم ويطيب على مهله وتقريبا كيما في الكوكوط يشد لكم غير نصف ساعة وعلى نار هادئة جدا. كيما تعرفوا الكوكوط راهي يعني تسرع عنها الطياب. واللي دايرتو في الطاجين بعد ما تقليه وتكملي تنقصي للنار وتخليه يطيب غير في البخار تاعو. هذه اجمل وصفة. وكذلك الدجاج يجي بنين بزاف وتانيك يعني ما فيه لا ماء لا والو، يجي مجمر. نروحوا للسلطة. هنا راني نغلي في الجلبان تاعي غادي نستعمله في الروز وكذلك غسلت الروز تاعي. تستعملي اي روز بغيتي. درت الروز تاعي يغلي وما نخلوش يعني حتى يتعجن. ولا من جهة اخرى راني نوجد ونحضر في الديكور كل واحد وليه الاختيار وكل واحد كيما شفتوا معايا. كنت يعني نقطع في الباتي على شكل يعني شرائح صغيرة وكذلك الفرماج والجلبان تاعي كان يغلي. الروز تاعي بعد ما يبردوا كامل نحطهم في الثلاجة. لهنا عندي الخلطة هي فرماج ومايونيز يعني مزيج ما بيناتهم غادي نستعملوه في الروز. وكذلك كيما شفتوا معايا ربيت الجزر يعني في العرب الخشينة. غادي ندير النص تاعو مع الروز باش يعطيني هذاك اللون والنص الاخر غادي تشوفوه معايا. المهم هنا زدت قليل من الفلفل الاسود والروز تاعي راه ملح بطبيعه الحال. غادي نخلط. ولهنا كذلك الكميه تستعملوا على حسب افراد العائله لانه يعني هذه السلطه هي اللي غادي تساعدنا في العشاء. كذلك لهنايا زدت شويه تاع الجلبان وغادي نزيد الجزر مربي. وهذه هي الخلطة تاع الروز هذيك المايونيز والفرماج والجلبان والجزر فقط. ما غادي نزيدو حتى حاجة واحدة أخرى، ما غادي نزيد لا طون لا والو، يعني هذه هي فقط. بالنسبة للبيطراف بعد ما غليته وبرد كذلك زدت عليه الملح، زدت عليه شوية تاع الموطارد وكذلك نزيد عليه شوية تاع المايونيز وشوية تاع يعني الحشيش مقطع. أنا درت الملح تاعي ونديرو له زيت الزيتون لأنه غادي يعطيه بنة زيادة بزاف. وكذلك بالنسبة للمقادير غليت البيض، غليت البطاطا قطعتها مرصوات، عندي مايس، عندي زيتون تاع سلطة وعندي حبة تاع الليمون. لهنا هذاك البيطراف زدت عليه الثوم مطحون. تقدري تستعملي
الثوم طازج، يعني نتيا ولك الاختيار. الجزر تاعي واش غادي ندير له؟ غادي ندير له ملعقتين من السكر وعصير نصف ليمونه، وغادي نخليه يعني يترقد شويه، ومن بعد ان شاء الله نصفيه ونبدا نستعمل فيه في الديكور تاع البلاط تاعنا. البطاطا تانيك زدت لها فلفل اسود، وزدت لها ملعقه تاع المايونيز، وزدت لها الحشيش، وكذلك الخل، وقليل من الزيت. كما راكم تشوفوا معايا غادي نخلط هادو مع بعضياتهم. هادو غادي نديروهم كديكور، وتانيك يعني بالنسبه يعني لهذا الفلفل والحشيش وكاع يزيدوهم بنه، وتانيك ما تخليش البيطرف تاعك صامت ولا البطاطا تاعك صامته، غادي يعطوهم مذاق اخر، وتانيك غادي ينتكلوا. بالنسبه للتقديم تقدري تحطيهم في صحون يعني منفرده، هذوك لي غام كان تاع الورقه ولا الزجاج الشفاف، ولا تحطيهم في البلاكاري مدور، يعني على حسب لي غام هذوك الصغار اللي عندك. وإلا ما عندكش تقدري تحطيهم فوق اوراق تاع السلطه يعني تاع الخس، لكن الاختيار. كما تقدري تاني البيطرف تزيدي له زعيطره. هذه هي خواتاتي برك للافاده، وهكذاك يعني باش نزيد لكم البنه، وكذلك يزيد المذاق تاع السلطه تاعنا. كيما راكم تشوفوا معايا ندير بيطراف صف بيطراف صف جزر، ونعاكسو في الجهه الثانيه، نعاودو نرجعو يعني بالعكس هكذاك، يعني باش يجونا يعني الحطه ولا كذلك التقديم يجي متساوي. الجلبان زدت عليه المايس، وهنايا نورمالمون نحطه في القرنون ولا يعني في القرنع، لكن ما كانش حاضر عندي القرنع، خدمت فقط بالاشياء اللي موجوده، والحمد لله رب العالمين عطاتني واحد السلطه اللي هي فاخره. كما قلت لكم خلطت المايس مع الجلبان، وزدت عليهم ملعقه تاع مايونيز، وبطبيعه الحال الملح والخل، وبديت نزين بالمايس. كنت مغليه البيض كذلك قطعته وفصلت ما بين يعني الخضار هذيك تاع السلطه تاعي، فصلت ما بيناتهم، يعني كل وحده ودرت لها الجزء تاعها. وفي الاخير شديت حبه تاع البسباس بعد ما نقيتها وغسلتها وقطرتها، فتحتها في الوسط وحطيتها على هذا الشكل، ومن بعد فرغت فيها بقيه تاع الجلبان اللي قعدت لي، جاوني يعني مقادير سوا وعطاني طبق رائع وسلطه رويال. ومن بعد هذاك الباتي بعد ما قطعته شرائح رقيقه كما راكم تشوفوا معايا شكلته على شكل يعني نصف دائره، يعني كشغل ورقات ولا يعني على شكل مروحه. وبديت نزين ما بين كل فص والاخر نحط حبه زيتون، وحطيته فقط فوق الرز، وعطاني هذا الشكل اللي هو رائع. كما تقدري كذلك تزيدي من عندك، تقدري تستعملي الاشياء اللي انت بغيتيها. وهذا هو الدجاج كما راكم تشوفوا معايا يجي يذوب في الفم وبنت وبنه. نتمنى ان شاء الله تجربوه، وكذلك كما تعرفوا ما غاديش يكلفكم بزاف لانه فقط دجاج شيله، هذاك الطياب تاعو هو اللي يعطي ديك البنه ويحافظ له على النكهه تاعو، وتاني كيجي رائع بهذوك التوابل اللي استعملناها. نقول لكم حبيباتي ان شاء الله الوصفات تاع اليوم يكونوا عجبوكم والحطه تاع اليوم، ونتمنى تانيك تنال الرضا تاعكم وتجربوها، وكذلك يعني تردوا عليا في التعليقات. وهذا هو التزيين تاعنا في الاخر، وكان عشاء فاخر جدا، والحمد لله رب العالمين على النعمه. نقول لكم شكرا على المشاهده، تهلاو في رواحكم، مع السلامه، والى الملتقى باذن الله.